بسم الله، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير. سمحوا لي على هاد الغيبة هادي، راه غير مع العمل ومع المشاغل. ولكن ما رجعتش، انا رجعت لكم ولكن ما رجعتش بيديا خاويين. وجدت بزاف ديال لي فيديو، بزاف ديال لي زانفورماسيون في الميتري ومن غير الميتري. فغادي ندير لكم واحد الفورماسيون ديال الروبو، كنتمنى تكونوا محتاجينها. دونك في هذا الفيديو هدايا كما قلت في اخر فيديو غادي نديرو ان دوفي ابارتيغ دوفي. غادي نديرو نمرة ان دوفي. مثلا شي واحد عطانا ان بلان بغا نخدموه ليه. بغينا نعرفو هداك لو بلان شحال لي كونتيتي اللي فيه. نحدو لي كونتيتي ابارتيغ ديال هاد لي كونتيتي، غادي نحدو البري ديالنا اللي غادي نطلبو ليه. هذا هو لي كونتيتي اللي كنا لقينا بالمتر ديتايي. هادو هما لي كونتيتي اللي لقينا. دابا غادي نديرو ان دوفي هنا. غادي نديرو ان دوفي. عندنا لي زارتيكل، هادو هما لي زارتيكل: البيتو ارمي ارماتور بور بيتو ارمي، البلانشي. عندنا لا ماسونري بور لو غروز اوفر. هادو هما لي زارتيكل بور لو غروز اوفر. عندي هنا لي بري انا حافظت عليهم. دونك انا غادي نعطيكم واحد لا ميثود باش نحددو هاد لي كونتيتي هادي غروسو مودو، بلا ما نديرو هذاك الميتري ديتاي اللي كياخذ لينا الوقت. يعني غير باش نعطيو واحد واحد المونطون اللي قريب، اللي يعني باش نكونوا دغيا واحد 10 دقائق نعطيو ان مونطون. خاصنا واحد الطريقه اللي يعني تعطينا تقريبا هذاك البروجي ولا هذاك لو بلان شحال فيه ديال لي كونتيتي ديال البيطون، ديال لي زارماتور، ديال لي بلانشي، ديال لا ماسونري. حيت غادي نخدمو حنا الكروزوفر بوحدو. كاين حتى لي فينيسيون، ولكن اليوم غادي نركزو على الكروزوفر. هادو هما لي غاسيون، ولا هادو هما لي بورسونتاج اللي غادي نخدمو بهم. عندنا البيطون، لاسي، عندنا الكور كرو هو لوردي ولا البلانشي، عندنا لا ماسونري. هادو بور لي فينيسيون. اندوي تا هو كيكون خصنا نحسبوه. لا بانتور، الفو بلافون، اكسيتيرا. هما لي بورسونتاج ديال شنو؟ لي بورسونتاج ديال لي متر كوفير. يعني المساحه المبنيه ديال هاد الكونستركسيون اللي بغينا نعطيو فيها الدوفي، اللي بغينا نحطو ان دوفي عليها. باغ اكزومبل هنا هاد لو بورسونتاج هذا ديال لو بيطون هو 0,35% à 0,45% de la surface couverte en mètres cubes. Le béton en mètres cubes. يعني إلا كان عندنا واحد 100 متر كوب، 100 متر كاري ديال لا سيرفاس كوفيرت ديال الدار اللي غادي تبنى. كوفيرت شنو كنقصدو بكوفيرت؟ باغ اكزومبل الا كان عندنا في الباتيمون مثلا عندنا دي باتيو، عندنا دي كولوار اللي خاويين ما غاديش تبناو في وسط العماره، راه ما كنحسبو غير لي سيرفاس اللي كيتبناو اللي غادي يكونوا بالبلانشي ديالهم. اما لي زيفرتور ما كنحسبوهمش اللي كانوا في وسط لا سيرفاس ديال الباتيمون. البيطون كيتراوح بين 0,35 حتى ل 0,45. سا ديبون ديال يعني لاوتور ديال لوفراج ديالنا، واش ار بلس 10، ار بلس ولا ار بلس 3 ولا ار بلس 1. كنبداو مثلا لي باتيمون اللي عاديين ار بلس 3 عاديين كنبداو من 0.35. ولكن لي باتيمون اللي كبارين ار بلس 10 ار بلس 11 كنوصلو حتى 0.45. باغ اكزومبل حنا المثال ديالنا هنا بسيطو بزاف. هو هاد الار بلس هاد الغيتشوسي، هذا بلانشي او غيتشوسي. عندنا لا سيرفاس ديالو هي 65 فيرغول
65، يعني 65.65 هي 65 مضروبة في 10. هذه هي الكوتاسيون كتجينا 65.65 هي 65.65 حسبوها غادي تلقاوها. دونك لا سيرفاس كوفيرت ديالنا هي هادي. غادي نجيو نطبقو هاد لي غاسيون هادو اللي عطيت ليكم. غادي نخدمو حنايا ب 0.35 حيت عندنا باتيمون تري سامبل. هاد لا سيرفاس كوفيرت حنا غادي ناخدو غير ديال البلانشي ديال الريتشوسي. هاد 0.35 راه داخلين فيه حتى البيطون ديال الفونداسيون. داكشي علاش كل ما كبر البروجي، كل ما لي فونداسيون كيكبروا، كل ما هذاك لو بورسونتاج كيتبدل. دونك هنايا عندنا زيرو، شحال كيساوي؟ عندنا 65.65 مضروبة في 0.35 كتعطينا 22.97 تقريبا، هي 23 متر كوب. هي هادي 23 متر كوب. ما تنساوش في البوردو ديال اللي درنا في الفيديو اللي فات، راه كنا كنزيدو واحد 5% ديال لي بيرت. هنا ما غاديش نزيدهم حاليا، غنوريكم غير الطريقه. وراه افيكتيفمون راه قريبه 27. هنايا بهاد الغاسيون راه عطاتنا 23 متر كوب. عندنا البورسونتاج ديال لاسي، يعني من 90 كيلوغرام حتى ل 110 كيلوغرام باغ متر كوب. يعني غادي دابا نرجع نخدم بالمتر كوب ديال البيطون. دونك غادي ندير 90، ندير 90 حيت البروجي هادي 90 مضروبة في 23. 90 فوا 30 فوا 23 هي 2070 كيلوغرام. فوالا. لوردي هو لا سيرفاس كوفيرت. لوردي كنحسبو هو لا سيرفاس كوفيرت. لا ماسونري لو بورسونتاج ديالها، لا ماسونري من 1.6 حتى لجوج فوا لا سيرفاس كوفيرت. يعني هاد لا سيرفاس كوفيرت كنضربوها في 1.6. في هاد لو كا غادي نضربوها في 1.6. دونك 65.65 نضربوها في 1.6. هذا 105. دونك هذه هي الكونتيتي ديال البيطون، ديال لاسي، ديال اللوردي، وديال لا ماسونري. هذا هو لو بري، هذا هو المونطون اللي نقدروا نعطيوه البروبريتير ولا الميتر دوفراج اكسيتيرا. الا نجيو نشوفوا هذا المونطون واش قريب من المونطون presque le même. presque le même. واخا بدلنا الماسونغي ما كانش عندنا هنا، ما كانش عندنا ماسونغي، ولكن كان عندنا فونداسيون الفوي اون بوي، كان عندنا تيراسمون. دونك هذه هي الطريقه، اللي نقدروا نحسبوا بها هاد الدوفي ديالنا. حنا قرينا بطريقه بسيطه، قدينا ندير واحد المونطون ديال هذا البروجي هذا. كنتمنى يكون هاد الطريقه هذه يعني بسيطه وفهمتوها. الا ما فهمتوهاش كاينين لي كومونتير، حطوا لي كيسيون ديالكم فيه. كنشكر الناس اللي تابوناو جداد واللي كيدعموا لاشين، لي جيم لي كومونتير اكسيتيرا. ان شاء الله غادي نزيدو نكبروا لاشين، وغادي نزيد ندير لكم دي فيديو اللي غادي يكونوا مفيدين ان شاء الله بزاف في الدومين هذا. كنتمنى لكم استفاده من هذا الفيديو. من دونك حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. من هنا لتما، السلام عليكم.